سيداتي وسادتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم وأقدم لحضراتكم موجزا لآخر الأنباء. صرح مصدر عسكري بالقيادة العامة للقوات المسلحة بأن قواتنا قد واصلت تقدمها، حيث وصلت طلائعها إلى مطار علي السالم الواقع غربي مدينة الكويت بمسافة 15 كيلومترا تقريبا، وذلك بعد أن قضت على كافة المقاومات التي اعترضتها بنجاح، وأن القوات المصرية تتخذ مواقعها لتأمين المطار وتصفية بعض عناصر المقاومة. وكانت القيادة العامة للقوات المسلحة المصرية قد أعلنت أن القوات المصرية المشاركة في عملية تحرير الكويت قد حققت مهامها المخططة بكفاءة عالية، وأن تقدمها داخل عمق الأراضي الكويتية كان أسرع من المعدلات القتالية المتعارف عليها، وذلك بعد أن أنهت كافة المقاومات التي تصدت لها تماما. ونتيجة لهذه النجاحات التي تحققت، فقد قامت قواتنا بتطوير أعمال القتال مبكرا عما كان مخططا لها لاستكمال مهامها في تحرير الكويت بالتعاون مع باقي القوات العربية. هذا وقد استسلم لقواتنا اليوم نحو 4000 من الضباط والجنود العراقيين من مختلف الرتب الذين لقوا كل معاملة حسنة من جنودنا. وقد قامت قواتنا بتخصيص عدد من المركبات العسكرية لنقلهم وتسليمهم بمعسكرات الأسرى بالمملكة العربية السعودية. هذا ولم تتعرض قواتنا خلال هذا اليوم لأي خسائر.